لا لا معي معي معي. شو وصلك مفلس؟ أنا مفلس الله وكيلك، مجنط النوب وعندي دفعة معك. دفعت شو؟ تطبيقة بس محرزة وبتستاهل. تطبيقة هات بلا غلاظة. طول بالك طول بالك، تطبيقة مو عادية منوب، بتحسها هيك تطبيقة فيلم. شلون هي كمان؟ بتحس حالك قاعد كأنك بفيلم سينما، والحالة كلها بتشبه السينما. ما في لك. شو اسمها؟ بعتقد منى. بتعتقد؟ لك إيه، لأنه ما قدرت أسمع اسمها منيح على التليفون، بس أبو يوسف ضرب ضرب أخو شليتي عم أقول لك غريب. وين بدك تعزمها لحتى بدك 2000 ليرة؟ هلا راح بتزلنا بال 2000 ليرة؟ شبك أبو يوسف؟ يعني روح على أي مطعم صار بدك 2000 ليرة، شبنا. عم فكر اخذها على الشام القديمة، لأنه هي شكلها تبع هيك قصص، مو هي من جماعة فن تشكيلي لا أبكي لك. ما عم بفهم كيف ظابطة الدنيا معك. ولك منيح منيح ممتاز، في حدا معتبر انه الامور ظابطة معي. يلا السلام عليكم، الله لا يحرمنا منك. كسرت خبز بالايد وعشاق لبسوا جديد، كل ما اجوا بإيمانها 500، يعني إذا ما اشتغلت اليوم تبهدل. أبي يوسف الله يخليك، أنا بدي اليوم خرج أختي من المستشفى وما في غيرك حطلعنا عنده، فما تعذبك أبدا، بحطها بالسرير وفي الببرونة وأمورها كلها جاهزة. معليش؟ معليش هذا.